بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. الله إن قرآن الفجر كان مشهودا. जी माशाअल्लाह سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا माशाअल्लाह ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. الله माशाअल्लाह إن قرآن الفجر كان مشهودا. سبحان الله ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. माशाअल्लाह बहुत खूब ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سبحان الله माशाअल्लाह बहुत खूब وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي الله واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. ما
شاء الله ما شاء الله، جميل جميل جميل. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله ما شاء الله ما شاء الله.